بدأ الفيلم عام 1975 عندما شاهدنا جن جراي كانت تسير في السيارة بينما كانت تقضي وقتا ممتعا مع أسرتها. في ذلك الوقت كان يتم تشغيل أغنية، وجين جراي طلبت من والدتها تغييره. أخبرتها والدتها أنه عندما تكبر يمكنك الاستماع إلى الموسيقى التي تريدها، ومع ذلك سيتم تشغيل هذه الموسيقى في هذا الوقت. لكنها ما زالت تطلب من والدتها تغيير الأغنية. عندما يتم تجاهل طلبها تغضب وتفقد السيطرة. في هذه الأثناء يبدأ صوت راديو سيارتها في الصعود والنزول. في هذه الأثناء يطلب جن جراي التوقف حاليا. في غضون ذلك تعرضت سيارتهم لحادث خطير. مات والداها نتيجة لذلك. في وقت لاحق حيث ينتقل المشهد إلى المستشفى، الجميع هناك يتجادلون حول ما إذا كانت الفتاة في السيارة أم لا. كان من المفترض أن تكون جينا جراي قد أصيبت عندما وقع الحادث، لكنها لم تكن كذلك. في غضون ذلك يدعي الأطباء أنه ليس لدينا أي فكرة عما يحدث، لكنها كانت بالتأكيد في تلك السيارة. في هذه الأثناء يصل تشارلي زوكزافيه إلى المستشفى ويتحدث مع جين. عندما تستفسر عن والديها أخبرها تشارلي زوكزافيه أنهم ماتوا في حادث السيارة. تسأل ماذا سيحدث لي؟ يقول تشارلي زوكزافيه إنك ستعيش معي لأن لدينا مدرسة لأطفال مثلك. في غضون ذلك ترفض جينا جراي وتقول إنني لا أريد الذهاب معك. يسحب تشارلز قلما من جيبه ويسلمه إليها، موضحا أنها هدية لك وعليك الاحتفاظ بها. جين جراي يقول ما سأفعله في هذه الهدية. أخبر جن جراي أنها تستطيع رسم شيء جميل أو اضرب شخصا بهذا في عينه لإخراجها. يعتمد ذلك على كيفية التخطيط لاستخدامه. وبالمثل لديك بعض القدرات التي يمكنك استخدامها للخير إذا كانت ترغب في ذلك. يمكنك أيضا استخدامه لتدمير شخص ما. الأمر متروك لك لتقرر كيف ستستخدم هذه الصلاحيات. قبلت مرافقة تشارلي زوكزافيه بعد الاستماع إليه. فسوف أقوم بإصلاحه، تستطيع أن تثق به. تطورت القصة بعد 9 سنوات ونرى مشهدا تم تعيينه في عام 1992 عندما نرى مهمة فضائية في وكالة ناسا. بعد الوصول إلى هناك يرغب العديد من علماء ناسا في إطلاق قمر صناعي، ومع ذلك في لحظة توقفت سفينة الفضاء الخاصة بهم هناك. في هذه الأثناء يدعو رئيسهم تشارلي زوكزافيه الذي اشتهر باسم الإكسما. أخبره أن الكثير من الناس في خطر نتيجة المهمة التي كانت على وشك الانتهاء. موجات شمسية تقترب منهم ويمكن أن تشكل تهديدا خطيرا. يقول تشارلي زوكزافيه: سيدي الرئيس، اترك الأمر علينا وسنديره بشكل جماعي. في وقت لاحق أخبر فريقه عن هذا الأمر. تم تقديمنا لاحقا إلى فريق إكسما، وتضم هذه المجموعة أيضا جان جراي. يقول أحد أعضاء فريق الإكسما: سننقذهم وسنعود. لم نشكل أي تهديد على أحد خلال هذه المهمة. عندما يصل الجميع إلى الفضاء يصبحون جميعا على دراية بوجود موجة أمامهم في اتجاه الشمس دمرت سفينتهم بالكامل. بدأت تتجول وتعرض حياة الجميع للخطر. في هذه الأثناء تخبر عضوة في فريق الإكسمان عضوا آخر لاستخدام تفجير العين لإبطاء سرعة الفضاء، لأن سرعته كانت سريعة وجالت بسرعة. يدخل أحد أعضاء فريق الإكستيمين إلى مساحتهم وينقلهم إلى مساحته الخاصة باستخدام النقل الآني. الكوماندوز لدينا ما زالوا في سفينة الفضاء وفقا لفتاة جالسة في ذلك النقل الفضائي. وفقا لفريق الإكسما فإن هذه الموجات تقترب من سفينة الفضاء الخاصة به. إذا ذهبنا جميعا إلى هناك مرة أخرى فقد يشكل ذلك تهديدا خطيرا لنا، وسيتعين علينا العودة على الفور. خلال هذا الوقت بدأ تشارلي زوكزافيه في قراءة أفكارهم. يمكن لجين جراي أن يفعل ذلك
كما يقول تشارلز كسافيه لميستيك وهي عضوة في فريق إكسما: لا يوجد شيء مستحيل بالنسبة لجين جراي. في غضون ذلك يوافق جن جراي على الذهاب إلى هناك لإنقاذ القائد في السفينة. الآن بمساعدة طائفة دينية وصل جين جراي إلى تلك المساحة لإنقاذ القائد. يخبر ميستيك جينز جراي أن لديه 30 ثانية فقط لإكمال المهمة وأنه يجب أن يتصرف بسرعة. عندما وصلت جين جراي إلى الفضاء لم تجد القادة وتمر 20 ثانية في تلك اللحظة. عندما يجد أحد أعضاء فريق الإكس من القائد يأخذهم معه. بقيت 3 ثوان فقط حتى حوصر جن جراي في تلك المركبة الفضائية. كما اقتربت الأمواج من سفينة الفضاء التي كانت تدور حولها، تم امتصاص كل الأشعة بواسطة جن جراي. يفترضون أن جن جراي مات بعدما بدا أنه قنبلة من بعيد. ظهر جن جراي بشكل طبيعي بعد فترة وكان يطفو في الفضاء. في هذه الأثناء وصلت سفينة الفضاء إكس-مان وأخذت جن جراي على الأرض. أصبح فريق إكس-مان بأكمله مشهورا نتيجة لهذا الإجراء، وأصبحوا جميعا أبطالا. أنهم أنقذوا عالم ناسا. بعد عودته يوبخ ميستيك تشارلز أن حياتها يمكن أن تضيع بسببه. تدعي أنه إذا لم تجبرنا على الذهاب لما ذهب جن. لو تأخرت لحظة واحدة لكننا جميعا قد متنا. من ناحية أخرى نرى أن العديد من الفضائيين قد وصلوا واتخذوا شكل البشر. وصل قائدهم مرتديا زي سيدة تدعى سميث. كحداد قتل عائلتها بأكملها. من ناحية أخرى هناك احتفال في إكس-مانش حيث سمحت شول زيفير للجميع بالعيش كما يحلو لهم ليوم واحد. أقاموا حفلة وأمضوا وقتا رائعا هناك. من ناحية أخرى رأينا سلوك جن جراي غير العادي الذي كان يشرب الخمر بكثرة. في هذه الأثناء أضاءت شعلة من النار عبر عينيها وهي تقف هناك تراقبها. تفقد السيطرة وينفجر منها وميض من النار. كل شيء دمر نتيجة لذلك. وصل تشارلز الآن وأخذ جين جراي إلى غرفة حيث يحاول قراءة رأيها. يحاول معرفة سبب حدوث ذلك لكنه لا يستطيع قراءة رأيها حقا. تستيقظ وتطلب من تشارلز أن يخرج من عقلها. نعلم أن سيارتها تعرضت لحادث عندما كانت أصغر سنا. لقيت والدتها مصرعها في الحادث ونجا والدها. يطلب والدها المساعدة من تشارلز لكنه أيضا محير لما يجري داخل جن جراي. لم يفهم أبدا قدراتها ولم يستطع فهم أن جين جراي إنسان أو أجنبي. تم أخذ جينز جراي من والدها من قبل تشارلز. لكي تجهل جينز هذا الأمر قامت تشارلز ببناء حواجز عقلية في ذهنها. هذا يمنع ذكرياتها من أن تتفاعل بهذه الأفكار. أصبحت قدراتها أقوى منذ أن غرست قوى العنقاء في عقلها. أصبح جن جراي الذي يمكنه التحكم في قوى تفكير التخاطر قويا أيضا. حتى تشارلز يستخدم كل قواه لم يستطع قراءة رأيها وخرج منها. عندما استيقظ في صباح اليوم التالي أبلغ أن جين جراي ليس في المدرسة. حسب تشارلز أعرف أين ذهب. في وقت لاحق تغير المشهد عندما وصلت جين جراي إلى والدها من أجل الحصول على إجابات لسؤالها التي لم تجدها منذ طفولتها. تدعي أنني كنت على قيد الحياة لماذا لم تحاول أن تجدني؟ يزعم والدها ما زلت أحاسبك على هذا الحادث لأنك ممزقة ومغمى عليها. ماتت والدتك نتيجة لذلك وتغيرت حياتي كلها لأن الشخص الذي أحببته أكثر من غيره لم يعد معي. لهذا اخترت تشارلز كسافيه ليكون وصيا لك. في هذه الأثناء هبطت طائرة تحمل فريق إكس-مان وطلبت منها أن تأتي معها. يزعمون أن كل ما حدث خطأ سوف نصلحه. في غضون ذلك حضرت الشرطة إلى مكان الحادث بعد سماع صفارات الإنذار. يفقد جن السيطرة ويصبح لا يمكن السيطرة عليه مما يؤدي إلى انفجار. نحن نعرف الآن عن قدراتها الحقيقية. لديها قدرات لا تصدق. يحاول فريق إكس-مان السيطرة عليها
لكنها تقاوم بقدراتها في التخاطر. في هذه الأثناء يحاول أحد أعضاء فريق الإكس من إطلاق النار عليها. أوقفه تشارلز وأخبره أن ميستيك في طريقها لشرح الأشياء لها. تخبرها أنك كنت فريدا منذ الطفولة. لديك الكثير من القدرات. نحن نعلم ما حدث لك وسنساعدك. سنصلح كل شيء. إنها تدعوها للعودة إلى المدرسة. تفقد جان السيطرة بعد ذلك وتنفجر، مما تسبب في سقوط الغموض إلى مسافة بعيدة. ماتت عندما اصطدمت زاوية خشبية برأسها. لم ترغب جين في قتلها، لكنها لم تستطع إبقائها تحت السيطرة. في وقت لاحق نرى جنازة ميستيك. يعتقد مساعد تشارلز الآن أن تشارلز هو المسؤول عن موتها، لكنه يدعي أنني طلبت منها أن تذهب أبعد من ذلك لصالح الجميع. ينتقل المشهد الآن إلى جينز، حيث تذهب حيث يعيش صديقها أوري. تتساءل كيف تمكنت من السيطرة على نفسك بعد قتل الكثير من الناس. أنت أيضا تمنيت أن يعيش أناس مثلنا على هذا الكوكب. أخيرا كيف غيرت نفسك؟ أخبرها أنه فقد كل من أحب من أجله. تواصلت محادثتهم، ولكن يأتي الجيش الأمريكي. يستفسرون عما إذا كان أوريك على علم بوجود جين جراي. إيريك يتساءل لماذا تبحث عن جين جراي. قالوا إنها كانت مسؤولة عن مقتل العديد من ضباط الشرطة. إذا لم تسلم إلينا جين جراي فسنقتل الجميع هنا. يخرج جين جراي من الغرفة ويبدأ في تدمير مروحيتهم. يحاول أوريك إيقاف جينز، لكنه يدرك أن قدرات جين أكبر من قدراته. أوريك ينقذ الجميع ويعيد الجنود مستخدما قدراته. قد يكونون قادرين على تجنب الخطر الوشي. يطلب منها أن تذهب لأنك قد تكون خطرا على شعبي. ولا أريد أن أفقد شعبي. الجينز ثم يترك بعد سماع ذلك. ينتقل المشهد الآن إلى كائنات فضائية في صورة سيدة تدعى سنيف. وجدت جينز جراي وأخبرته أن قدراته لا مثيل لها. أنا مدرك تماما للقدرات التي تمتلكها. لا أحد يفهم قواك. بعد أن حُصرت من قبلها، انضم إليها جين. تخبرها سميث الآن أنها تمتلك القوة الكافية لإنشاء كوكب جديد. لقد خلقت لشيء فريد، يجب أن تفكر بشكل مختلف. يمكنك إنشاء كوكب خاص بك بمساعدتي. يتحول المشهد الآن إلى أوريك، الذي اقترب منه أحد أعضاء فريق الإكسما. كان الجينز لا يمكن السيطرة عليه كما يدعي، وقد قتلت عضون الغموض. ميستيك الذي كان في السابق أفضل صديق لأوريك. أوريك خرق عندما علم بذلك. لقد قرروا الآن قتل جينز جراي. الآن يأخذ خوذته ويصبح مكنيكا. من ناحية أخرى يتعرف تشارلز على موقع جين جراي. حاولوا إعادتها إلى المدرسة. يصل أوريك ورفاقه إلى موقعها لقتلها. تشارلز من ناحية أخرى يمد يدها لاستعادتها. عندما يواجهون أجنبيا يحاول أوريك قتل جين جراي. في هذه الأثناء تستخدم جين جراي قدراتها وتسيطر عليه. مع قوة يديها كسرت خوذته وسقط أوريك. وصل تشارلز في نفس الوقت. بعد أن وصل إلى عقلها حاول إيقافها. اكتشف لاحقا أنها قوية جدا، وقوتي لا شيء أمام قواها. أخبر تشارلز جينز جراي أنه إذا لم أتمكن من التفكير في ذهني فبإمكانك الدخول في ذهني. نتيجة لذلك ستكون قادرا على تحديد من كان على خطأ ومن كان على حق. ماذا فعل والدك ريكا وما فعلته؟ عندما تقرأ رأيه تدرك أن تشارلز قد دعمها في الطفولة، كما ساعدها في السيطرة على قدراتها. في هذه المرحلة صرخ تشارلز: هذه هبة من الله. سواء كانت تريد استخدامه لمساعدة الناس أو تدميرهم. عندما تفهم قالت لسميث: لست بحاجة إلى هذه الصلاحيات التي يمكنك أخذها. جين غير مدركة تماما أنها أجنبية. تحاول سميث الآن أخذ سلطاتها.
لكن تشارلز يقرأ أفكار سميث. مع العلم أنها أجنبي، يمنع جين جراي من مشاركة قدراتها. بهذه القدرات يمكنها تدمير العالم ويمكنها تدمير العالم بأسره. أصبحت جين غير قابلة للسيطرة في هذه المرحلة، بدأت في منح صلاحياتها إلى سميث. ومع ذلك يظهر عضو من فريق إكس مان يفصلهم بمساعدة سيفه الليزري. وصلت الشرطة في نفس الوقت واعتقلت أعضاء فريق إكس مان. وضعوا طوقنا حول أعناقهم لمنعهم من استخدام قوتهم. من ناحية أخرى نلاحظ وجود كائنات فضائية في القطار. لقد وصلوا بحثا عن جن جراي. يبدأون في قتل ضباط الشرطة بمجرد وصوله. الآن تدعي مجموعة من إكس مان أنه إذا أطلقت سراحنا فسوف نساعدك وندمرهم. في غضون ذلك يفتح لهم شرطي. فريق إكس مان يواجههم الآن. تشارلز من ناحية أخرى يدخل في عقل جين ويخبرها أن الأجانب يريدون السيطرة على سلطاتها. إذا سيطروا على قوتك فسوف يدمرون العالم كله. سمع تشارلز جين جراي يقول: أنا مستعد لمساعدة فريقي. يصل جين جراي إلى هناك ويصل سميث الذي تولى سلطات جن جراي هناك أيضا. بدأت في دفع فريق الإكس مان للخروج من مسارها بمجرد وصولها. تستيقظ جين جراي بعد أن أنقذت فريقها وتقودهم إلى مكان ما. نتيجة لذلك لن يكون لديهم أي خطر. في وقت لاحق نشهد معركة جن جراي وسميث. يأتي سميث ليأخذ سلطات جن جراي. توافق على إعطاء كل صلاحياتها. في غضون ذلك يدرك سميث أن هذه القدرات قوية، لأن هذه القوة كانت غريبة. عندما لمست هذه القوة حاولت أن تضع يدها جانبا، لكن جينز لا يسمح لها بذلك. نرى لاحقا بسبب هذه القوة جعلت دائرة حولهم ذلك الأمر قويا. هذا الفضائي يخبر جن جراي أنه إذا مات سيموت الجميع معي. قرر جين جراي التضحية بالنفس والسفر عبر الفضاء مع سميث. إنها تستخدم كل قواها لقتل سميث. انفجار كبير يحدث في الفضاء يليه ضوء طائر الفينيق المظلم. ينتهي القتال نتيجة لذلك. في وقت لاحق نرى مدرسة تشارلز التي سميت مدرسة جين جراي الموهوبة. كان تشارلز قد تقاعد بالفعل من المدرسة، وكان المدير الجديد هو هان مساعده. نرى تشارلز وأوريكا لاحقا في الفيلم، الذين كانوا أصدقاء مقربين سابقا، ولكن كان لابد من فصلهم بسبب الاختلافات العقلية، كما تم فصل مساراتهم. الآن يلعبون آخر مباراة شطرنج. في وقت لاحق نرى شعاعا من الضوء من السماء، مما يوحي بأن جن جراي لا يزال على قيد الحياة. وهنا ينتهي الفيلم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. وشكرا.